السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا معايا في الصوره جبت لكم وصفه جد ممتازه، وهي عباره عن طرد كلاصي، يعني كتجي فنانه في الشكل ولا حتى في المذاق ديالها، وهي جد اقتصاديه. كنتمنى يا ربي تتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، وسميتو ما تنساونيش ديما بالتشجيعات ديالكم وبلا لايك وابوني. دابا ندوزو للمقادير اللي غنحتاجو هنا في المقادير جوج ديال البيضات، نحتاجو نص كاس ديال سنيده، ربع كاس ديال الزيت، ربع كاس ديال الماء، واحد المعلقه ديال الشكلاط حبيبات، وغنحتاجو هنا كذلك 6 المعالق ديال الطحين، واحد ساشي فاني وخماره. دابا ندوزو للطريقه. نبدا هنا البنات بجوج ديال البيضات، هنا البنات راه داير شويه ديال الملحه في الجبانه كما كتشوفوا، ونطربهم واحد شويه. نضيف عليهم هنا نص كاس ديال سنيده، ونبدا نطرب البيض حتى يضاعف لي الخليط. نزيد هنايا واحد 4 كاس ديال الزيت ونستمر في التطريب. نزيد عليهم هنا 4 كاس ديال الماء، ودابا نزيد واحد ساشيه ديال الفاني. نزيد 6 المعالق ديال الطحين، وهنا البنات يعني ضيفوا الطحين غير بشويه بشويه حتى تشوفوا القياس اللي غتحتاجو. انا هنا ضفت 3 المعالق الاولين، ونزيد هنا واحد 3 معالق اخرين. وهنا جاوني 6 ديال المعالق نيشان. نضيف هنا معلقه ديال الشكلاط حبيبات. هنا ممكن تستغناو عليه، يعني الا ما كانش بلاش. هنا المول كما كتشوفوا البنات انا درتو هنا في القاع، درت بابي كويسون ودهنته بمجده بشويه ديال الزبده ورشيته بالطحين. في الاخير هنا نضيف خماره. نخلط هنا جميع المكونات اللي عندي. ودابا البنات نخوي الخليط ديالي في المول. ودابا هنا ان شاء الله ندخلها الفران ونتلاقاو من بعد ما طيب. هنا البنات كما كتشوفوا جينوازه من بعد ما طابت. دابا نسقيها بواحد نص كاس ديال الحليب،
وهنا ما تكثروش الحليب، يعني ديروا على القياس الكافي، يعني ديروا بحساب الكريمه اللي غنديروا من الفوق، يعني مازال فين غنزيد طرطبها. ونخليها تشرب على خاطرها. وندوزو دابا نحضروا الكريمه اللي غنحتاجو. هنا بالنسبه للكريمه اللي استعملت انا درت هنا لاموس فاني. هنا ممكن تعوضوها بكريم شونتي. نزيد عليها انا واحد 2 معالق ديال سنيده وكاس ديال الحليب بارد. هنا ضروري تكون لاموس فاني بارده والحليب ودانون، يعني باش تطلع لكم كريمه. هنا نطربها مزيان حتى تعقد. ونزيد عليها هنا واحد قشور حامضه محكوكه. ونستمر هنا بتطرب حتى نحس بها عقدت مزيان. نزيد عليها هنا واحد 2 علب ديال دانون. هنا درت ديال فاني. ونستمر هنا بتطرب. نزيد دابا واحد 4 كاس ديال عصير الحامض. من بعد هنا ما وجدت لي الكريمه، دابا نخويها في المول. يعني وكما كتشوفوا يعني وجدت بسرعه وما احتاجش لشي مقادير اللي هي صعيبه. كنتمنى يا ربي عاد تجربوها وتخلوا لي كي جاتكم في لي كومونتير، وما تنساونيش ديما بالتشجيعات ديالكم. ودابا نسرحوا الكريمه مزيان في المول. ودابا ان شاء الله ندخلها واحد الساعتين الثلاجه تشد راسها، ونتلاقاو باش نوجدوا الناباج اللي غنديرو من الفوق. هنا بالنسبه للناباج غنحتاج هنا واحد 3 المعالق. غنزيد عليهم هنا واحد نص معلقه ديال روحه الحامض، يعني عين معلقه صغيره. هنا ما تكتروش باش ما يجيكمش مر. وندفيهم واحد شويه فوق البوطه. هنا من بعد ما دفيت الناباج دابا نخوي على وجه الكريمه.
ونسرحو مزيان على الوجه. دابا نرجعها للثلاجه واحد شويه ونتلاقاو في طبق التقديم. هنا كما كتشوفوا البنات يعني لا طارت كلاصي اللي درت يعني جات زوينه وفنانه في الشكل ولا حتى في المذاق. كنتمنى يا ربي عاد تجربوها وما تنساونيش ديما بالتشجيعات ديالكم بلا لايك وبالتعاليق وبابوني. ودابا نقول لكم بالسلامه ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.